سنبتكم أفوس سنبتكم سلامكم ويفرفد بزحلكم ومكان أو أهجر نحن أهاتكم مسا مزعينا التواني بنستيتا أكمنا بلسانا أبوينا لسانا جز بأنت هاجرتنا قدست هاجر تجري مكاناتا ودقيقة أنتموني أتمؤنا لألا حلونا نزاهياي أو جيجا كما تتصبحين نكبر تزفى سلام لك بسيتيتك أفو سنبتك እግዚአብሔር ይስባህ ፍቅርቴ ወክብርቴ أفو سنبتك أنت تماسن بزوها ونا أملاك أبو يسبح سنبتكو بهريتو وعنني نافق كتك بحتو هالوني تسألت تفقدينو السألت كيف فكرتيه؟ أوها سألني لألا أمركوا أو سألكي لألا أنا أمركوا نسألهم لأبوينا ولا أهاتينا مع أمران أوه أسبحكي فكرتيه بلي أجاب هوا سألتي حسسكو تنقرني بأنت قدست هاجرتنا هاجرة تجرى زتأمريو وتبهريو زنت سألت كود وأتليته مكنيات كرمن نتناول بأنت هاجرتنا تجري يدلون نتزاوى وننصر مكانا ونعلب مصحفته زت صحافو بقدمت أبوينا بأنتيها صدقكي بسيتي بحتو نقارني لألا تأمري بمستيتا زتعرف نسأل أبوينا أو نعنبب مصحفته أوه يرد أن أملاك أبوينا كبرتيا هاجريتنا تجريس إما طبيبان ومأمران إما رتعان وصنعان إيتي ومكاناتي هاني كل منكر وأصوته لنصرت وكما هني وطاني تسلطان وسرعات إيتي هلوا بزها منكرات مكانات وقتهم لألا أنسانا هلوت أمنا صيون مريم صلاة موسى زأكسم مسجد نجاش قدام أبنا عرقاوي دبر دامو ميكائيل إنبا أبرها وأصها وهزان كرقوس وقرون كليئة أولالو مريم أسيرا مكيرا مريم ديبو مريم دنجلات وكالان زأمسلو صدقكي كبرتية هاجريتنا تجرايسا قدستي إتي إنقدما توكفت صلاة موسى بفقاد أملاكنا وكما هني توكفت تسعة قدسان رتعان هايمانتهم أبوينا تسعة قدسان السا مزو انفلطات أهمرات وتقاوؤوا هابا أحاتي قدست هاجريتنا هاجر تجراي امتقاوؤوا مهارو تمرت هايمانت وجوارو بزها بيت كريستيان وقدامات مثل قدسان أبوينا نجست زأكسم أبرها وأزها سوا مزو أهاتينا أمانيانا أمنة إسلامنا هاو هاجرتنا هاجر تجرى توقفتهم بسفها إيدا بأنتزي هاجرتنا تجرايسا قدست وتوقفت أنا بديتي ودقيقها كمها وتومو يتوقفوا لأنا قد يابردوا وياسوتيو ببيتهم بأنتز مكنيات وتومو زقان أولاتي زنتم بلايانا سبع صارنا زهاسوسو يماسنوا أسوارها بهاتو أملاك أبوينا زف هالو مسلها يأكوا وينالوا بهريتو صدقكي كبرتيا هاجريتنا تجرايس نبروا وهالوا بزهان طبيبان ومأمران دقيق لألا أنسأنا إمزنا بارو زتكات كما أبوينا أبرها وأزها أمنا نجست سوا أبونا هاتين من ليك ولدت أبي سلمون وولدا لأمنا نجست سوا أبونا قدوس ياريد طعوم لسان ومأمرة بزهان أبونا هاتي يوحنس أبونا ألولا أبانجا
أمنا قسيس جبرو أبونا حيلوم أرعيا أبونا إياسو برها أمنا مارتا وأبونا ملس زيناوي زامسلو لألا أنسانا زهالو ناهو كما قدمت الزنبرو صنعان ورتوان بمتكلمو نمكر بأبونا دبر صيون صنو ورتو موائي لترو وكما هوني أبونا جيتاچو ردا وأرأدهم زي أسفرهم لترو بنبربادة دمسو أبونا صادقان وأبونا جبر صادقان سمومو كما جبرمو صادقان وأبونا ولد وردا وأبونا دنكول زي مرهو لسراويتومو برتعات وبصنعات وهالوا أماتينا صنعان كما أماتيهن قدمت زي مثلا أمنا منجورينو وأمنا لياكاسا زيادة نقطع بتناووتن لسرن لا يوم السا يبقونا زنتو لألا يمزق كما زفقد لنا أملاك أبوينا نامزق لكمو كالعا بأنت هاجريتنا تقراي وبأنت دقيقة هنسا إن أمر بزها لسان جئز وإن أمر بزها تاريخ بأنت هاجريتنا تقراي بهتو مكلنا انزمهارونا كوران أهاتينا وكوران أبوينا لألا هالونا هزات وسنتاتسا صحيينا كوران دقيقة هاجر تقرال كلكمو دهر زنتو سوي نتسفو نتمهر لسان أبوينا لسان جئز وبأنت هاجرتنا تقراي تاريخ نسبهكم سناي كبر